السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في لقاء جديد. هنتعرف في هذا اللقاء على موعد مباراة الزمالك القادمة أمام طلائع الجيش ضمن منافسات دور ال16 في بطولة كأس مصر والقناة الناقلة. يكثف الجهاز الفني لنادي الزمالك بقيادة جوزيه جوميز استعداداته لمواجهة طلائع الجيش في كأس مصر بعدما أغلق صفحة بطولة الدوري بالتعادل مع بلدية المحلة بهدفين لكل منهما بالجولة الأخيرة بمسابقة الدوري. وقرر الجهاز الفني خوض مباريات كأس مصر بمزيج من لاعبي الفريق الأول والناشئين وليس بالقائمة الكاملة في ظل إراحة اللاعبين الكبار تمهيدا لانطلاق فترة الإعداد للموسم الجديد. وغادر جوميز المدير الفني للزمالك القاهرة من أجل قضاء أجازته، حيث سيقود الثنائي أحمد مجدي وأندريه بيكي مباريات كأس مصر. ويلتقي الفائز من تلك المواجهة مع الفائز من لقاء سموحة والإسماعيلي في دور الثمانية يوم السبت الموافق 24 من أغسطس. وكان الأهلي قد حصد لقب كأس مصر الموسم الماضي على حساب الزمالك بالفوز عليه بهدفين دون مقابل في المباراة التي أقيمت بالسعودية. يذكر أن الأهلي هو صاحب الرقم القياسي في التتويج ببطولة كأس مصر ب39 لقب، ويأتي الزمالك في المركز الثاني ب28 لقب. على الجانب الآخر بدأ فريق طلائع الجيش الاستعداد لمواجهة الزمالك في المباراة المقرر لها مساء الأربعاء القادم، وكان بسيوني قد منح لاعبيه راحة لمدة 48 ساعة عقب نهاية مبارياتهم ببطولة الدوري، حيث حقق فريق طلائع الجيش الفوز على الزمالك ب3 أهداف مقابل هدف في آخر جولات البطولة. بهذه النتيجة ابتعد فريق طلائع الجيش عن صراع الهبوط الذي دائما ما يعاني منه الفريق في الفترة الأخيرة، واحتلاله المركز العاشر في وسط الجدول، ونجا من دوامة الهبوط. ويعد هذا الفوز هو أول فوز في تاريخ عبد الحميد بسيوني أمام القلعة البيضاء. وحذر عبد الحميد بسيوني المدير الفني لطلائع الجيش لاعبيه من مفاجآت كأس مصر، مشددا على ضرورة خوض مباراة الزمالك بمزيد من التركيز والجدية لتكرار الفوز على الفارس الأبيض والصعود إلى دور الثمانية بكأس مصر. ويستعد نادي الزمالك لمواجهة نادي طلائع الجيش في المباراة المقرر لها مساء الأربعاء القادم الموافق 21 أغسطس باستاد السلام في دور ال16 بكأس مصر. وتنطلق المباراة في تمام الساعة 9 مساء بتوقيت القاهرة والسودان وسوريا والأردن وليبيا ولبنان وفلسطين، والساعة 7 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، والساعة 9 مساء بتوقيت السعودية والعراق واليمن والكويت والصومال والبحرين وقطر، والساعة 10 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان، والساعة 6 مساء بتوقيت موريتانيا. وتنقل قناة أون تايم سبورت مباراة نادي الزمالك وطلائع الجيش في بطولة كأس مصر مع وجود استوديو تحليلي يضم كوكبة من نجوم الكرة المصرية. تمنياتي لكم بمشاهدة ممتعة، وإلى لقاء جديد. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.